Bismillahirrahmanirrahim. Akhil aziz, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhanniuka awalan binajahika fil imtihan wa wusulika ila madrasatika bi khairin wa salam. Litabda'a dirasatak wa tata'allama al-ilm wa tuhalliya nafsaka bil khuluqil jamil was sulukil hasan. Qadaital utlata as-sanawiyyata fi baitik baina abawayka wa aqaribik wa kanu ya'tifuna 'alayka wa yahtammuna bika wa yut'imunaka wa ya'tanuna bi ta'amika wa syarabika wa wasaili rahatika wa salamatik wa yuriduna an la yadurraka syai' walakin al-ana qad qata'ta miyatin min al-amyal wa tajashamta mashaqqa as-safar wa tahammalta mata'ibahu wa alamahu min as-sahari wad-dhiqi wal-ju'i wal-'atashi wal-furqah wa tahammalta kulla dhalik litanjaha fi hayatika al-'amaliyah allati satabda'u ba'da takharrujika min madrasatik wal-husuli 'ala shahadatiha. Fa idza nawaita ayyuhal akh أن تكون عالما من العلماء الكبار وعزمت على ذلك وأخذت على نفسك عهدا ألا تهرب من مواجهة الصعاب والآلام وتواجه كل ما يعرض لك من الشدائد بكل صبر وتحقق ما حلم به أبوك وأمك من السعادة والرقي والعزة والكرامة. فالتزم هذه الأمور التي تساعدك في حياتك العملية المستقبلية. يجب على كل واحد منا أن لا يكون مغرورا متعاليا، فبعض منا يعتقدون خطأ أنهم قد حصلوا على كل شيء وأنهم فوق كل نقد وتوجيه، وهم بذلك يغلقون آذانهم عن كل نصيحة وإرشاد. فالشخص المغرور يكون في العادة قليل الأصدقاء مكروها من الغير، ويجب على كل واحد منا أن لا ييأس من الفشل والخيبة، وقل أن ينجح شخص دون أن يصادفه الفشل. فعليك أيها الأخ أن تدرس أسباب الفشل وتفكر فيها لعلك تجد دروسا وعبرا تباعد بينك وبين الفشل في المستقبل. وكذلك ينبغي لك أن تعرف أن للناس طباعي مختلفة، هم يختلفون في أشكالهم وألوانهم وميولهم وعاداتهم. فعليك أن تراعي هذا الاختلاف عند تعاملك مع غيرك، فبذلك تكسب وده وتكون موزي ثقته واحترامه. وكذلك يجب عليك أن تكون عف اللسان قليل الكلام، لأن الكلمة الطيبة تفعل ما يفعله السحر وتؤثر ما لا يؤثر غيرها.
ويجب عليك أن تعود على أن تصغي إلى ما يقال لك وتسمع ما يلقى من الدروس بدون أن تلتفت يمنة ويسرى. فهذه بعض الأمور التي أريد أن ألفت إليها نظرك قبل أن تبدأ دراستك. شكرا جزيلا لمشاهدتكم هذا الفيديو.